دونك السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه السلسله ديال الدروس ديال الباك اللي غادي نحاولوا نشوفوا فيها لي ديفيرونت كور ريزومي دو كور. المهم غادي نحاولوا نشوفوا ليسونسيال في لي كور. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي نديرو ان رابيل ديال الشيمي اللي غادي نحاولوا نشوفوا فيه ديفيرونت نوسيون دو باز. دونك رابيل شيمي. دونك اول حاجه غادي نشوف في هاد الغابيل وهي واحد الحاجه مهمه بزاف اللي كنخدموا بها في كاع الدروس ديال الشيمي اللي هي لا كونتيتي دو ماتيير. غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نحسبوا هاد لا كونتيتي دو ماتيير. دونك شنو هي لا كونتيتي دو ماتيير؟ نورمالمون فاش كيكون عندنا شي محلول كيف ما كان دو تي اي حاجه كتكون عنده واحد لا كونتيتي دو ماتيير، يعني شحال فيه في لا ماتيير ديالو. دونك هاد لا كونتيتي دو ماتيير كتحسب على ديفيرونت فاصون. اول حاجه الرمز ديالها هي ان الوحده ديالها هي المول. دونك هاد لا كونتيتي دو ماتيير كتحسب ديفيرونت مانيير. هنا غادي نحاول نعطيكم لي مانيير اللي كنحسب بهم لا كونتيتي دو ماتيير اون جينيرال. دونك الا كان عندي ان سوليد كنحسبو بلا كونتيتي دو ماتيير ان كتكون كتساوي لا ماس على لا ماس مولير. دابا هاد لو سوليد نسميه هو سي اش 3. دونك هنايا كنكتبو سي اش 3 لا كونتيتي دو ماتيير ديال سي اش 3 سوا كنحسبوها ب ان كتساوي سي فوا في. سي هي لا كونسونطراسيون، في هو الفوليوم. دونك لا كونسونطراسيون كتكون بالمول باغ لتر، الفوليوم كيكون باللتر. نرجعو لهنا، هنايا كنحطو لا ماس نورمالمون الوحده ديالها هي الغرام، وهنا لا ماس مولير. الوحده ديالها هي الغرام باغ مول. دونك الطريقه الثالثه اللي نقدر نحسبو بها لا كونتيتي دو ماتيير اللي هي ان كتساوي في على في مولير. دونك هنا كنخدمو بها فاش كيكون عندنا ان سوليد، هنا فاش كيكون عندنا ان ليكيد، هنا فاش كيكون عندنا ان غاز. دونك هذا كيتسمى لو فوليوم وهذا كيتسمى لو فوليوم مولير. دونك الفوليوم كتكون الوحده ديالو متر كوب، وهنا الفوليوم مولير متر كوب باغ مول. هادشي كامل باش كنرجعو ديما الوحده ديال لا كونتيتي دو ماتيير اللي هي بالمول. دونك كاينه لا فورمول ديال لي غاز بارفي اللي كتقول بان بي في كتساوي ان ار تي. نقدروا نجبدو منها حتى هي ان اللي كتساوي بي فوا في سور ار فوا تي. بي هي لا بريسيون، الوحده ديالها بي ا، في الفوليوم الوحده ديالو متر كوب، ار هي واحد لا كونستانت نعطيوها اس اي كوم وحده، و تي هي لا طومبيراتور. هاد لا طومبيراتور خاصها تكون بالكلفين، وفي لي زيكزارسيس لا ماجوريتي دي كا كيعطيوها لينا بالدوغري. دونك هاديك لا كونستانت اللي كيعطيوك هنايا بالدوغري شنو كدير؟ كتمشي كتزيد عليها 273 كترجع بالكلفين.
Donc en général هادو هما les différentes manières اللي بغينا نحسبو la quantité de matière. Donc إلا بغينا نحسبو la concentration de la concentration. دونك شناهي لا كونسونطراسيون؟ لا كونسونطراسيون ديجا كتبتها هنايا كنرمزولها بالسي. الوحدة ديالها هي المول باغ لتر، و سي كتكون كتساوي لا كونتيتي دو ماتيير سور في. دونك هاد السي هادي سوا كنرمزولها بحال هكا، سوا الا كان عندي ان كومبوزون بحال دابا H2O ولا بحال دابا H2، بغينا نحسبو لا كونسونطراسيون ديالو. كيفاش كنديرو؟ كنمشيو كنديرو ليه واحد جوج ديال معقوفات بحال هكا H2O، كنكتب ان سور في. هاد لا نوطاسيون هادي بحال هاد لا نوطاسيون هادي، راه فاش كيكون عندنا ان كومبوزون من الاحسن نرمزو ليها بحال هكا. دونك نعطيو ان اكزومبل دابليكاسيون. Donc l'exemple d'application نفترض بأننا بغينا نحسبو la quantité de matière. Calculons la quantité de matière ديال CH3COH. في نص التمرين افترضوا بأنهم عطينا لي دوني سويفونت دو ماس M égale à 300 mg وعطينا les masses molaires avec les masses molaires suivantes. Donc عندنا la masse ديال H par exemple هي 1 gramme par mol، وعطيناك la masse ديال الكربون هي واحد 12 غرام باغ مول، وعطينا لا ماس ديال الأكسجين هي 6 غرام باغ مول. دونك كيفاش كنحسبو لا كونتيتي دو ماتيير بلوس لا كونسونطراسيون في هاد لو كا؟ اول حاجه كندير شنو هي؟ نمشي نحسب لا ماس مولير. دونك كنحط كرونتيم ديال CH3COOH ايكال، كنمشي كنشوف شحال عندي من سي، واحد جوج، نحط جوج فوا لا ماس ديال سي، كندير بلوس، كنمشي نشوف شحال عندي من او، عندنا جوج، دونك جوج فوا لا ماس ديال او بلوس، كنمشي نشوف شحال عندي من اش، هنا عندي 3 وهنا عندي وحده، دونك 4 فوا لا ماس ديال اش. من بعد كندير ايكال 2 فوا لا ماس ديال سي شحال هي 12، دونك بلوس 2 فوا 6 بلوس 4 فوا 1، دونك هنا تعطينا 24 بلوس 12 بلوس 4، دونك 4 4 8، دونك تعطينا 40 غرام باغ مول. اون فوا كنحسبو هادي كيبقى لينا غير نرومبلاسيو في هادي. دونك لا كونتيتي دو ماتيير ان ديال CH3COOH ايكال لا ماس على لا ماس مولير. حاجه اخرى اللي خصنا نردو لها البال مزيان
بحال هاد لي زيكزارسيس هي الوحدة. بحال دابا هنايا الوحدة ديال لاماس عندنا هي الغرام، اور هنايا في نص التمرين عاطينها لينا بالميليغرام، دونك خاصني نحول من الميليغرام للغرام. دونك فاش كنبغيو نحولو من الميليغرام للغرام كنكتب هاديك لا فالور بعدا اللي عندي 300 فوا من الميليغرام للغرام كنضربها في 10 أس موان 3 على 40 كنحسب، دونك ايكال ان سيغتان فالور بالمول.